وفي البحر الأحمر ترأس المحافظ أحمد عبد الله وفدا لتقديم التهنئة للكنائس بعيد الميلاد المجيد. وقدم المحافظ تهنئة لأسقف الأقباط الأرثوذكس الأنبا ثأوفيلوس بكاتدرائية الأنبا شنودة. وخلال اللقاء أكد المحافظ أن مصر ستظل نسيجا واحدا باتحاد كافة طوائف الشعب. ترأس محافظ الشرقية خالد سعيد وفدا رفيع المستوى لتقديم التهنئة لأسقف الزقازيق ومنيا القمح الأنبا تيموثاوس بمناسبة الاحتفالات بأعياد الميلاد. كما قام المحافظ ومرافقوه بتقديم التهنئة للأب سمعان صبحي راعي الكنيسة الكاثوليكية والقس وائل نشأت راعي الكنيسة الإنجيلية بذات المناسبة.